العظمى فاتون المتعلمة في الصف الخامس بمعهد الطيبات أن تقدم الأنشودة في طلع النبي صلى الله عليه وسلم فلتتقدمي مشكورة. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للابتداء أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للابتداء أشرق النور علينا وتجلى بالجمال يظهر الكون ضياء وظلام الليل زال طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا